سلام بنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جايبه لكم واحد الموديلات كتهبل من القفطان المغربي العصري، موديلات رائعة وراقيه بزاف، الوان زاهيه عصرية، يعني اخر ما كاين في السوق في القفطان المغربي العصري. صراحة هاد الموديلات هادو حمقوني بزاف، داكشي علاش انا حبيت انني نشاركهم معكم. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو اللي حطيت لكم هاد النهار ينالوا اعجابكم. ما تنسوش تكتبوا لي في التعاليق اش من قفطان عجبكم في هاد القفاطن هادو اللي حطيت لكم في هاد النهار هذا. المهم كيف ما كنلاحظوا هاد القفطان هذا، شوفوا التصميم ديالو كيف داير وكذلك اللون ديالو. هذا كي كتشوفوا الخدمة ديالو كي دايرة، جاية على شكل سمكة، اللون ديالو كيهبل زيادة على الخدمة المتقونه. شوفوا لي هاد اللون هذا ال mauve، mauve بارد. المهم هنايا كاينين بزاف ديال الموديلات، الوان فقط اللي كتختلف، انما تصميم راقي وواعر بزاف كيحمق. شوفوا هنايا زوق المعلم العقادي، كيف ما كتعرفوا على ان القفطان المغربي كيتميز بدوك العقادي، واخا يدخلوا فيه تصاميم جديدة، واخا موديل يكون جديد، ولكن العقادي ما عمرهم ما كي يستغناو على القفطان المغربي العصري. كيف ما كنشوفوا هذا الموديل هذا، شوفوا الموديل ديالنا ديال هذا النهار هذا، شوفوا مطروز بالصقلي الحور. هانتوما كي كتلاحظوا، لاحظوا معايا هاد الثوب ديال هاد القفطان هذا، كذلك الخدمة ديالو جاي خفيف، ويعني الا حضرتي به شي مناسبة كتكوني خفيفة، يعني ماشي مشارجي بزاف. بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش الحاجة تكون مشارجيه، فهاد الموديلات هادو فراهم راقية، هانتوما خفافين بزاف وفي نفس الوقت عاطيه للعين، يعني ملي تلبسيه تكوني باينة في القاعة كتحمقي وكتسطي ما بين الجميع. هانتوما كي كتلاحظوا الالوان، جميع الالوان تقريبا فيه. هنايا هاد القفطان هذا شوفوا كذلك فيه موديلات اللي بزاف ديال الموديلات نفس سميتو، فقط ال couleur اللي كيتبدل. هانتوما شوفوا هنايا في اللون الاخضر كيحمق وكيسطي هاد اللوين، عفوا هاد اللوين هذا، شوفوا اللوين كيف داير. عندنا هاد القفطان هذا ديال الموبرا مخدوم بالزواق ديال المعلم. هانتوما كي كتلاحظوا الالوان اللي فيه الوان اللي هي زوينة بزاف. شوفوا لي هاد الموديل هذا حمقني وسطاني، مخدوم بالذهبي، يعني عطية واحد الرونق راقي جدا. شوفوا هذا يعني تلبسيه في العرس، في شي عرس، يعني تكوني كتباني نجمه بيناتهم. هانتوما كي كتلاحظوا هذا الموديل حتى هو موديل زوين بزاف، ضربوا لي على الغز يا البنات، الغز كيهبل وكيسطي كيحمق. عندنا هاد الجلابه هذه قفطان حتى هي اللون ديالها واعر بالغوز، وكذلك القفطان اللون الابيض جاية ملكية وغزاله كتحمق.